For the time that you rain my parade. And all the clothes you're getting using my name. You think you broke my heart, so من هو اول نبي ركب الخيل؟ نبي محمد. جاوب غلط. لا، بس انت بعد ما ها. نبي سليمان. سليمان. مم. لا، بعد اجابه واحدة يا ريت من عندكم، فكروا حتى ناخذ الجواب. 5, 4, ادم. بعد طاحت من عندك. بعد انا وحده. نوح، نوح. اجابه غلط. رمضان كريم وموفقين ان شاء الله. ثاني شيء بالانجليزي، شوف القسم مالتك. غني لك انجليزي؟ غناء، يلا غني الانجليزي. يعني ايش يعني؟ يعني غناء، يلا. For the time that you rain my parade. حلو. And all the clubs you get in using my name. حلو. You think you broke my heart, so give forgiveness. You think I'm crying on my own lying. فشي You مصطفى. didn't wanna write a song. والله. 'Cause they don't wanna know I'm thinking. I still carry on, but you still hit my phone up. برازيلي. My mama don't like you. She likes أسمع. everyone. انجليزي. أي، جاستن بيبر. صحيح، هاي اذا اترجمها صعب اقول لك عليها، ترجم لي اياها. لا، سهلة، ما في. بس المايك اخليه هنا ولا اخليه هنا؟ يلا، رمضان كريم. رمضان اسم علينا بالخير. وعليكم. شنو عند قلب انت؟ فدوى والله القلب. العظيم يقول تعال شارك، تعال شارك. الله لك يخليك. تحصل هديه. اليوم سؤال شو يقول؟ من هو اول نبي ركب الخيل؟ نبي اسماعيل. جاوب صحيح. يقول لي ما جاوب وما جاوب، بعد هو جاوب. شلون عرفت؟ والله كم طلعت عنك؟ حسب لا، بس هو ما يعرف، هو ما حسب يعرف. معلوماتي. من قال لك؟ سرق قالوا لك؟ لا. آه. لا، ابد والله، بس يعني احنا دائما نطلع على هاي الامور لان الانبياء أرشيدك. وهاي شيء يعني أرشيدك والله. ذولا رسالة للبشر. ارشيدك والله. الله يعزك. مبروك على الهديه. الله يعزك. انا ادري والله راح يفوز. فدوى القلب. رمضان كريم عليك. رمضان كريم خلينا نعطيه علينا وعليكم. خلينا نعطيه هديه، بس الزم المايك. حبيبي. خلينا نعطيه هديه. والله ما جاوبوا، انا ما اعرف والله، ما جاوبوا والله. الله يعزك. هاي الهدية زين، كثرت لي بالشعر من مستر كيوي، ماشي؟ الله يعافيك. حبيبي. عافيك. تدلل. فدوى قلبك الله. انا دوامي في هذا المجمع؟ أي. شنو قسمك؟ فرنسي. اه، فرنسي، يعني زين بالفرنسي لو يعني. ها زين، يعني اصلا مترجمة. إن شاء الله. من هو اول نبي ركب الخيل؟ صالح، صالح. صالح؟ لا، اجابه غلط، بس تعطيني بعد اجابه واحدة حتى بلكي تحصل هديه. خيل. اي، من هو اول نبي ركب الخيل؟ الإمام علي. نبي، نبي، تقول الامام علي هو النبي عليه السلام؟ لا، نبي. فكري، سهل. بعد شوي. يلا، اول نبي ركب الخيل. 5, 4, 3, 2, 1. ما أعرف. ما تعرف؟ رمضان كريم عليك. علينا وعليك. شكرا ويانا. اي نعم. رمضان كريم. الله اكرم. شو اخبارك؟ علينا وعليكم. شلون رمضان وياك؟ الحمد لله. زين؟ الحمد لله. راح أسأل، من هو اول نبي ركب الخيل؟ منو؟ من هو ايه. اول نبي ركب الخيل؟ نبي يحيى. لا، اجابتك غلط. بعد. اعطيني بعد اجابه حتى زين. تحصل هديه. Okay، زكريا. لا. ماكو اختيارات؟ ماكو اختيار. زين، انا ما اميل هاي الاشياء. يعني ما تعرفين. اعرف بالدين بس مو بس هو ركوب صعب. الخيل كذي. وهيك. اي صعب. اي. إيه، شكرا جزيلا. عفواً. رمضان كريم الله عليك. يسلمك. يقول من هو اول نبي ركب الخيل؟ هو النبي ركب الخيل، ماكو خيارات؟ ها. هو النبي ركب ركب الخيل، من هو؟ مبين شاطر. شو تحصل لك دراسة شنو؟ انا حاصل ثالث متوسط. اصلا كويس، يلا انت يعني تعرف، عندك معلومات. يلا اجابه. ابراهيم. ها؟ ابراهيم. لا، اجابتك غلط، اجابتك غلط. رمضان كريم عليك، موفق ان شاء الله بشغلك. مشكور حبيبي. يقول من هو اول نبي ركب الخيل؟ ما لك علاقة بهم. روح عليك. من اول نبي؟ يمكن غير شيء غلط. من هو اول نبي ركب الخيل؟ هو لغز له سؤال هذا؟ هو سؤال، إيه لغز. آه. يلا. ايوب. لا، ماكو على النت، جاي طلعوا على النت. ايوب؟ لا، اجابته غلط. رمضان كريم عليك. يقول من هو اول نبي ركب الخيل؟ شنو؟ من هو اول نبي ركب الخيل؟ اول نبي ركب الخيل النبي سليمان. اجابته غلط، ما جاوبت والله، كلش نعتذر. هسه شلون لحيت شلون؟ ايوه، راح عليك. تدلل. من هو اول نبي ركب الخيل؟ اول نبي ركب الخيل. نبي. يلا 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 يلا. همك وقت؟ تبين تعرف شاطر شاطر مو؟ لا مو كلش، مو لا كلش. تبين شاطر. بدنا دوام مو؟ لا انا دوام اسمه غير شركه. من هو اول نبي ركب الخيل؟ إيه. نبي موسى، نبي موسى، نبي موسى. لا جاوبتك خط. السلام عليكم. عليكم شلونك السلام عمي؟ والرحمة. شو اخبارك؟ الحمد شنو الشيبة لله. الحلوة؟ يحفظك ان شاء الله. رمضان والله كريم. أنا صايم مو؟ هاي بارود. يمكن الصيام اثر عليك اعصاب وهاي لا انا السوالف. بعدني مو صايم، بس هو انا بارود. نار. هو شرار. اعصاب بعد. إيه. الله يوفقك ان شاء الله ويطول تفضل. عمرك. اسالك سؤال. تفضل. من هو اول نبي ركب الخيل؟ اول نبي ركب الخيل سليمان عليه السلام. سليمان عليه السلام؟ إيه. لا حجي اجابتك غلط. لا والله شجب ما انا جاوب. ادري كان سليمان عليه السلام لان هو يحب الخيل. لا والله اجابه غلط. ورمضان كريم عليك. علينا وعليك إن وشوي شاء هدي الله. اعصاب. إيه. ما تفيد مو؟ لا والله ما يمكن تفيد. البيت، يمكن البيت مسوي لك اعصاب. خربانة خربانة. مو صدق كلش خربان. شنو موظف؟